إذا تريدون شاورما مثل المطاعم وأطيب، خلينا متفقين على شغلة. صدور الدجاج نخلي لها دهن، نخلي لها لية أو كومة صلصات، تبقى ناشفة ويابسة. أفخاذ مسحبة قطعتها وخليت لها لبن وليمون وراشي معجون وشوية شطة، هذا الشي اختياري. البهارات اللي حطيتها: كمون، كزبرة، هيل، قرنفل، بابريكا، شوية زنجبيل وشوية دارسين وثوم، وطبعا ملح وفلفل أسود. خلطتهم كل زين وخليتهم بالثلاجة ليلة كاملة. ثاني يوم طبختها مدة ساعة على حرارة ناصية بدون ما أضيف أي شي. الثومية سويتها كلش بسيطة، خليت لبن، ثوم، راشي، ليمون وشوية ملح وخبطتها. لا تدوخون ببياض بيض وكومة خفق. للتقديم جبت صاج وحطيت له الثومية والشاورما ولفوها كل زين من كل الجهات، وطبعا اني خبلت زوجي واقفة فوق راسه وانطيه تعليمات. ما احكيكم هاي اللفة كل افراد العائلة شاركت بيها، ناس تطبخ وناس تصور وناس تلف اللفة. بطاوة رشيت زيت وحطيت اللفة وحمصتها من الجهتين وقطعتها، وهاي شاورمتنا صارت جاهزة. أتمنى حبيتوها.